غير بعجينه واحدة رواحو نديرو هاد التشكيلة تاع المملحات. تمتم تحضروهم تدوهم معكم للبحر، ولا كي تنجحوا في الباك ان شاء الله تحضروهم لضيافكم اللي يجوا يباركوا لكم. هنا مقادير العجينة كامل نخليهم مذكورين في الفيديو en détail. نخلط المكونات هادوما، نضيف عليهم ربع كاس زيت ونكمل نخلط. نلم العجينة تاعي بالماء اللي يكون دافي، هنا نخليها طرية، ومن بعد نضيف عليها مغرفه كبيرة تاع la margarine. انا راني حندير مارغرين ديما، ندلكها مليح. هنا la margarine ديما هذه حتمد لها واحد الطراوه شابه. ومن بعد نديغازيها بعد ما تخمر، نديغازيها. ومن بعد هنا قسمتها على اربع اشكال. الشكل الاول فتحته هكايا، درت له لداخل الفرماج وزينته بواش كان عندي، كل واحد يدير واش يحب. والشكل الثاني نفتح العجينة على شكل دائرة، ومن بعد نقطعها على شكل مثلثات ونعمرهم بالفرماج ونغلقهم على شكل حبه كرواسون. قلت لكم هنا الابداع ليكم. المهم العجينة هذه بزاف هايلة، جربوها ما كنتش راح تندموا عليها. والشكل الثالث عمرتهم لداخل بالفرماج والمعدنوس، نغلقهم على شكل قوارب. والشكل الرابع تاني نعمرهم بواش كان عندي، انا درت فلفل، طوماطيش، زيتون، كل واحد يدير واش يحب، تقدروا ديروا viande hachée واش حبيتو. ومن بعد ندهنهم بالحليب وندخلهم يطيبوا على 180 درجه.